حسام؟ ها ابويا. ها ابويا، انا ايش قلت لك؟ انا مو قلت لك بعد لا تمشي وياه؟ ابويا شو مسوي؟ هو صديقه جاي يلعب وياه. اي صديقك جاي تلعب وياه، اكثر من مرة حذرتك قلت لك هذا لا توقف يمه، امشي وياي للبيت وبعدين حسابك. امشي امشي امشي، قعد على الكرسي خليني اسولف وياك، امشي. خير ابويا شكو؟ خير شكو، انا كم مرة نبهتك وكم مرة حذرتك، قلت لك هذا الولد لا تطلع وياه ولا تمشي وياه ولا تسولف وياه ولا تلعب وياه، اكثر من مرة عدت كلامي وحكيت. ليش بويا شو مسوي الولد؟ شايف شيء قبل عليه انت؟ بويا هي مو مسألة شايف ولا ما شايف، بس اكو شغلة هذاك اليوم جذبت نظري. هذا الولد صاحبك بين يوم ويوم اكو ولد شاب جاي يجي ببابهم، يدق الباب وشايل بيده علاليك سود وشايل بيده فلوس، بين يوم ويوم يجي ينطي فلوس، ما ادري من تطلع امه ما ادري اخته، ينطيها فلوس ويعطيها العلاليك ويرجع، وعلى هاي الحطه بين يوم ويوم. اريد اشوف هذا الشاب ايش عنده بين يوم ويوم جاي ببابهم. بويا احنا شنو دخل بالعالم؟ واحد يطب لهم يعطيهم فلوس يطلع من بيتهم، ليش حاط قورك وقورهم؟ بويا لا حاط قور وقورهم ولا هاي، انا بكيف مزاج هيك عندي فضول اريد اعرف هذا الشاب منين، بين يوم ويوم، بين يومين ويومين جايب بابهم، مرات شايل فلوس، مرات علاقة، مرات يتاخر جوا ساعات ويطلع، هيك اريد اعرف انا. بويا على بختك عوف العالم بحالهم. وثاني شغله هذا الولد حمودي ابوه متوفى ب 2016 وحالتهم المادية تعبانة. قلت لي ابوه متوفي، الله يرحمه ان شاء الله، هالايام يصير خير. هسه ابوي امشي روح طب جوا بعد لا تطلع، يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا اخوي. شلون صحتك؟ الله يحفظك. هذا مسواككم مال يومين. رحم الله والديك والف شكر. انا بالخدمة. خادم ربك اخوي، العفو. وهذا هم مصرف لكم. رحم الله والديك والف شكر، والله يوفقك ويرزقك ان شاء الله. رحم الله والديك، ما محتاج بعد شيء ثاني؟ لا سلامتك اخوي، هلا. يلا انا اترخص عيني في مال. مرخوص اخوي، كل الهلا بيك، بالسلامة. اخويا بلا زحمة من رخصتك. عيني تفضل اخوي. خويا شلون لقيتك واقف بباب بيت جيراننا وشايل بيدك علاليك وفلوس وطيته فلوس وعلاقة، خويا ايش عندك بين يوم ويوم واقف ببابهم؟ والله خويا هذول الناس حالهم تعبانة وانا دا اساعدهم وجه الله. جاي تساعدهم لوجه الله، خويا الحكي بيني وبينك، ايش عندك ويا المرأة؟ استغفر الله خويا، شو عندك ويا المرأة؟ قلت لك الناس حالهم تعبانة ودا اساعدهم، انت لا تستحي ولا تخجل، وهذا كلامك دا تتبلى بيه انت عليه، هذا يسموه تهمه باطله. لا تهمه باطله ولا هاي، قلت لك اطلع لي من الاخير، ايش عندك ويا المرأة؟ والله انت انسان لا تستحي ولا تخجل ولا عندك ذره ضمير، يلا توكل منها توكل. انا صراحة اروح اتوكل من هنا، بس هالايام يصير خير. يلا توكل توكل. شلون الناس تعبانة ما عندها لا ذره ضمير ولا احساس. وسام وسام. ها ابويا. تعال ابويا اقعد، تعال تعال. ها ابويا. ابويا اليوم شلون شفت لك شوفه؟ قبل شوية من حاكيتك على بيت ابو حمود جيراننا هذا بنهم اللي انت تمشي وياهم. اي ابويا. ولقيت لك هذا الشاب اللي سولفت لك عليه اللي يوقف ببابهم، وقبل شوية لقيت تتر بالشارع ولقيته واقف ببابهم. انطى لامه ما ادري لاخته ما ادري فلوس وعلاقة هم انطاها وظل يسولف وياها بالباب. من راح انا لحقته، طب بفرع لحقته، وقفته سولفت وياه. انا سولفت وياه وهذا قلب الدنيا قلب علي، انت مو عيب عليك، انت ما تستحي، انت ما تخجل، انت جاي تتبلى علي، ونزل لك علي ذيك النزله التعبانة. اي والله ابويا صحيح كلامك طلع، وانا اعتذر لان ما شاركتك الراي، ما دام عيط وصيح عليك هذا يعني معناته عنده شيء وياهم. اي بويا مشو بويا، انا ليش جاي منعك من هذا ابن ام حمودي؟ بويا انا ما اريدك تفشل بحياتك، اريدك تنجح بحياتك، اريدك تمشي ويا ناس اوادم، اريدك تمشي ويا اصدقاء زينين، ما تمشي ويا واحد هذا التعبان واللي سمعته مزفت بالمنطقة وما ادري شنو. على من باكر عقبه اريدك ترفع راسي ما تنزل راسي، مو صح بويا؟ صح بويا. هسه بويا انا شو اريدك؟ هذا حمودي قلت لك بعد لا تمشي ويانا نهائيا، ولا تطلع وياه ولا تسولف وياه، ودير بالك القاك واقف بالشارع وتسولف وياه وتلعب وياه، امشي روح طب جوا وبعد مالك دخل بيه، تمام؟ روح طب جوا بعدين يم الموضوع. ايه لكي شلون لقطة حلوة. واقف يم المرة وجاي يسولف وياها، اجت عدله، هي هاي اللي اريدها اني. لا خادم خيتي بيش خير وتدللين. خيتو هذا هم المسواق. خاي ليش شقيت المسواق؟ خويا اعذرني والله ما كنت ادري هيك الوضع اني. يا وضع؟ ما كنت تدري بالموضوع هيجي. هاي ايش بيها هاي الناس؟ صدق كذب. خي طب وجوان ان شاء الله غير يوم اجيب مسواق. يا ابويا انا شلون اتهمت العالم هيك تهمه مو حلوة، ومنعت ابني انه ما يمشي ويا صديقه، صديقه طلع فقير. استغفر الله استغفر الله. ابويا وسام، وسام ها ابويا خير شكو؟ تعال ابويا اقعد، تعال ابويا انا اتهمت العالم تهمه مو حلوة، ابويا انا الغلطان. ليش ابويا خير؟ ابويا هذا صديقك حمودي اللي منعتك منه وقلت لك بعد لا تمشي وياه ولا تطلع وياه، صدق طلعوا ناس حالتهم المادية تعبانة وفقره. اي ابويا مو قلت لك ذولا ناس فقره وحالتهم المادية تعبانة، بعدين انت شلون عرفت تعبانة؟ بويا هذا الولد الشاب اللي قلت لك عليه لقيته واقف ببابهم ورحت اتصنتت على الكلام، طلع يحكي ويا امه، وهاي الفلوس اللي شايلهم بيده هذن طلع مصرف لهم، والعلاقة طفرت عليه شقيت العلاقة. ابويا العلاقة طلع بيها مسواق، طلع بيها خيار وطماطه وبوتيته. وابويا انا الغلطان، انا ما كنت ادري هيجي ومنعتك من صديقك قلت لك لا تمشي وياه، اعذرني ابويا. ابويا مو قلت لك هذا الولد حمود فقير وعلى نياته وحالتهم المادية تعبانة، بس قلت لك انت ما صدقتني. بويا اعذرني وانا كلش مستحي منك وخجلان منك، بويا ما كنت ادري الموضوع هيك من الاول. بويا معذور، بس خلنا اقول لك شغله، اذا ما تشوف عينك لا تحكم حكم هيك على الناس، ترى حتى الله ما يرضاه. يلا بويا نترخص.